لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين ام سجود، ومرحبا بكم الى فيديو جديد. اليوم ندير لكم حلوة تاع الفرماج، وما ننساش بنرحب بزوار جدد، نقولهم مرحبا بكم، ان شاء الله تستفادوا معايا. ونروحوا للمقادير. عندنا طي تاع الدهن قوري نقلعو منها ربع، نحتاجو ربع تاع الزيت، نحتاجو فياضة زوج حبات بيض، 4 فرماج، وقرصة تاع الملح. نديرو الزبدة ونضيفو لها الزيت، بيضات 2، نضيفو الفرماج، قرصة تاع الملح، ما فيهاش سكر، ونمكسوها. يولي خليط كريمي طري. نضيفو لها الفارينة، عندنا 5 كيسان فارينة بالحجم هذا. والعجينة بعد ما خلطناها هي عجينة، خلوها طرية، وشكلوها على شكل حربوش بالطريقة هذه. حلوة سريعة سهلة، قطعها هكذا. شكلها هكا. بعد ذلك نحضر الصينية، نديرلها البابي، ورقة الزبدة، ونطيبها. بعد ما طابت نحضر قفريط شيكولا، ولا ما كانش عندكم شيكولا ديروا لها قفريط ذوق فانيليا. وعندنا عسل، كاس عسل، كاس معجون مشماش. نكمل كل الكمية هذه نكملها ونرجع في صحن التقديم إن شاء الله. هذا شكلها النهائي، إن شاء الله تعجبكم، وما تنسونيش les likes، commentaire، وإلى الملتقى إن شاء الله. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم.